حياكم الله احبتي المشاهدين مشاهدي قناه هنا صلاح الدين الفضائيه، مستمرين معاكم في تغطيتنا لكل الاحداث والنشاطات، وايضا مواكبين كل الاعمال الخدميه اللي تخص الدوائر الخدميه داخل مدينه تكريت ومركزها. اليوم بعد هطول الامطار، امطار الخير ان شاء الله، وايضا يعني بعد ايام من الجفاء بسبب قله الامطار، اليوم محافظه صلاح الدين وتحديدا مركز مدينه تكريت يشهد موجه من الامطار، ان شاء الله تكون امطار خير على كل اهلنا في عموم محافظه صلاح الدين والعراق. من خلال هذه الجوله ايضا اليوم معنا مهندس نمر وايضا مهندس عمر حتى يواكبون ايضا بعض الامور اللي اثرت على الامور الخدميه داخل مركز مدينه تكريت. ايضا معنا المهندس نمر مدير مركز مجاري تكريت. استاذ نمر، حدثنا عن حدوث بعض المشاكل بالنسبه لمجاري تكريت، كيف استنفرتوا العمل، شنو الحلول اللي قدمتوها، كيف تشوف سير العمل اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على السيد المرسل محمد وآله وصحبه وسلم. أنه قامت كوادر مركز مجاري تكريت باستنفار كافة آلياتها وكوادرها بسبب هطول الأمطار مؤخرا على مدينتنا الحبيبة، وأصبح هناك تجمعات للمياه الأمطار ببعض الأماكن، وذلك بسبب الطاقة الاستيعابية التي أصبحت أكثر ما تؤدي الى تصريف المحطات، وان هذه الطاقه يعني المياه التي تجمعت انها بالتدريج بعد مرور وقت ساعتين ان شاء الله ستزال كل المياه التي حدثت في شبكات مجاري مياه الامطار المخدومه بمياه الامطار. اما الشبكات الغير مخدومه المناطق الغير مخدومه بشبكات مجاري مياه الامطار فتم معالجتها بالسحب من قبل آلياتنا. أي مناطق فيها تجمعات للمياه قامت آليات مجاري تكريت بسحبها بإشراف مباشر من قبل كوادر صيانة تكريت، وبمتابعة مباشرة وإشراف أيضا مباشر من قبلي كمسؤول المركز. نعم، ممتاز. أيضا اليوم مهندس عمر مدير بلدية تكريت. أستاذ عمر، ايضا اليوم كوادر بلديه تكريت مستنفره بالياتها بكوادرها، هذا التشارك بالعمل بالتاكيد يؤدي الى نتائج يعني متقدمه اسرع في ازاله هذه الاشكالات اليوم اللي نشوفها. كيف تنسقون وايضا كيف تشوف سير العمل اليوم؟ بالحقيقة بلدية تكريت متواصلة بصورة يومية مع مركز مجاري تكريت. حقيقة عملنا متوازي مترابط. اليوم احنا هدفنا واحد، هو تقديم افضل الخدمات للمواطنين. هذه الازمه البسيطه احنا نسميها يعني بسبب هطول امطار الخير على مدينتنا، هو حدثت لسبب بسيط جدا، ليس لسوء تقدير او لاهمال من دائره معينه. الموضوع انه مجاري الامطار في مدينه تكريت هي قديمه متهالكه. الامطار اللي هطلت هي تفوق الطاقه الاستيعابيه لمحطات المجاري. انقطاع التيار الكهربائي ادى الى توقف محطات المجاري، محطات السحب، ادى الى تراكم المياه في بعض المناطق بالاسواق بالشوارع الرئيسيه. مركز مجاري تكريت حقيقه بعد اجراء الاتصالات استنفر كل الياته كل كوادره لساعه متاخره من الليل امس، واليوم منذ الصباح الباكر بالتعاون مع بلديه تكريت. حقيقه اليوم بلديه تكريت ايضا مثل ما تلاحظ هي متواصله مع مركز المجاري، قامت بتنظيف مجموعة من فوهات الاستلام من أجل فك الاختناقات. اليوم قدمنا الدعم لهم إذا كانوا يحتاجون آليات أو وقود، إن شاء الله احنا موجودين كداعمين. اليوم هو هدفنا واحد، ماكو أي تقصير من أي دائرة حقيقة، ولكن الموضوع احنا نشوفه اعتيادي يحصل في كل شتاء بعد هطول الأمطار. ممتاز. إذا احنا راح نكون مستمرين معاكم، ونتمنى أنه أيضا المواطن يكون متعاون مع كل هذه الدوائر الخدمية. إذا أحبتي المشاهدين ابقوا ويانا ومستمرين بهذه التغطية مع مهندس نمر وأيضا المهندس عمر الجراد مدير بلدية تكريت وأيضا مدير مركز مجاري تكريت. ابقوا ويانا.
متواصلين احبتي المشاهدين، مشاهدي قناه هنا صلاح الدين الفضائيه مع المواطنين اليوم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. شلونك اخويا؟ اليوم بعد هطول هذه الامطار الخير ان شاء الله، شلون تشوف مستوى الخدمات اللي ايضا الدوائر الخدميه؟ انتم اليوم شلون تشوفوا معاناتكم خصوصا في داخل شارع الاطباء؟ معاناتنا في داخل شارع الاطباء يعني انت قاعد تشوفها كثيفه. نعم. من قبل المجاري الرئيسيه، لان المجاري الرئيسيه عندك ما قاعد تشتغل بصوره صحيحه. نعم. فانت تدري انقطاع التيار الكهربائي وانقطاع الازمه، يعني الازمه مال المجاري. نعم. فهاي مياه الامطار ما قاعد، المجاري ما قاعد تلحق على مياه الامطار انه تشتغل يعني بصوره صحيحه. انا اللي شفتها يعني اليوم، انتم اريد اسال سؤال بالبدايه قبل لا اعطيك فد موضوع معين. شلون تشوفوا العمل بالنسبه للكوادر المجاري، كوادر البلديه؟ العمل جيد جدا، العمل جيد جدا. اذا اخذت الاجابه. انا اريد اشوف انه انتم اليوم من خلال مواكبتنا لمجاري تكريت وايضا لبلديه تكريت اكو يعني عدم تعاون من المواطن، يعني نشوف انه هذه المنهولات بها كثير من النفايات، كثير من الكراتين، كثير من الحاجات اللي تؤدي الى عرقله وايضا انسدادات كبيره بهذا المكان. اكيد هذا الموضوع لانه المواطن ما قاعد يشتغل بصوره صحيحه، قاعد يجي يذب الكرتون، يذب العلاقه في وين؟ في منطقه المجرى. نعم. وهذا المجرى هو بوري. صح. البوري يعني يكون صغير. نعم. صغير الحجم. نعم. زين، تحمل طاقه ماكو. نعم. للمجاري. نعم. فهذا يصير انسداد، يصير تكدسات بالمياه، يصير شو اسمه؟ نعم. يصير طيب هكذا انتم اليوم كاصحاب عمل هنا بهذا الشارع الحيوي، شارع الاطباء، يعني انتم ايضا ما تفكرون انه هذا الموضوع قد ياثر عليكم في اي ازمه لكثره الامطار او والله يا اخي العزيز يعني انسداد بعض الامور اللي تؤدي ايضا هذه رزقكم؟ يعني احنا حكينا مرتين 3 مرات في ويا جماعه البلديه. نعم. قالوا ايه نسويها، واجوا مرتين 3 مرات على اساس يسووها وراحوا نسووا الموضوع. نعم. زين. يسوون يعني ينظفون المجاري فنسووا الموضوع. يعني نعم. احنا اكثر من مرتين او 3 مرات. احنا اللي نطلبه طبعا هو هذا موضوع تنظيف المجاري، يخص المجاري يعني مو البلديه، لكن نعم. اللي نطلبه ايضا اليوم كمواطنين وايضا انتم اليوم بهذا المكان انه تتعاونون ايضا، وان شاء الله اكيد ان شاء الله تعاون أكيد. المواطن أكيد. وايضا الدوائر راح يحل هذه الازمه اللي نشوفها إن ان شاء الله مو إن شاء الله. أزمة. شكراً انا جزيلاً. اشكرك شكرا جزيلا. أخي العزيز. حبتي المشاهدين ابقوا ويانا متواصلين وياكم. متواصلين احبتي المشاهدين، ايضا معنا المواطنين حتى نسالهم عن مستوى الخدمات. اليوم انتم كابناء من محافظه صلاح الدين وايضا شهدتوا هذه الامطار الاخيره، وايضا هذه الامطار لا زالت يعني ما شاء الله متواصله. الخدمات اللي تشوفها من مديريه المجاري او بلديه تكريت شلون تشوفها؟ والله بلدية تكريت يعني جيد جدا، الخدمات نشوفها حل زين هسه، خاصة البارحة واليوم راقبناها جماعة المجاري. نعم. بجهودهم الطيبة نشكرهم، يعني تفريق الماء وسحب الماء. نعم. يعني هذا جيد جدا، تعاون المواطن والتعاون البلديات حل زين يعني ويا ممتاز. يعني انتم شفتوا انه استجابة سريعة من كل هذه الدوائر سواء المجاري او البلديه. نعم. اليوم ايضا المواطن مطالب بانه يكون متعاون اكثر، يعني احنا نشوف من خلال هذه الخدمه اللي تقدمها هذه الدوائر انه اكو اهمال من قبل المواطن، انت شلون تشوف هذا الموضوع؟ لا ان شاء الله ماكو اهمال، يعني هسه انا نشوف جماعه المجاري على السريع، يعني من صار نداء من قبل المواطنين. نعم. واستجابوا للنداء نشكرهم يعني. ممتاز. اذا هذا الشيء بالتاكيد يفرحنا انه موجوده استجابه سريعه من قبل الكل.
أحبتي المشاهدين، بالتأكيد هذه آراء المواطنين. نتمنى أنه تبقى كل هذه يعني الخدمات اللي مقدمة بالمستوى الطموح، وأيضا بمستوى طموح المواطن اللي يتأمل أنه ما يشوف هذه المسببات من نتيجة أي كارثة طبيعية ممكن أنه تحدث. نتمنى أنه أيضا الدعم يكون متواصل لهذه الدوائر الخدمية سواء البلدية أو المجاري. طبعا إلنا تكملة في أحياء وأيضا شوارع مدينة تكريت حتى نشوف الأمطار ماذا تسببت أو ماذا أحدثت في شوارع المدينة، وأيضا شوف آراء المواطنين بهذا الموضوع. ابقوا ويانا. إذن أحبتي المشاهدين، متواصلين بنقل الأعمال اللي تقدمها مركز مجاري تكريت وأيضا بلدية تكريت. أستاذ نمر، بالنسبة أيضا المعاناة اليوم تواجهوها أثناء عملكم وأثناء هكذا ظروف استثنائية تواجهكم. والله استاذ، احنا الشغلات اللي تواجهنا الصعوبه اللي هي سوء استخدام من قبل المواطن. نعم. يعني المواطن يعني لا يعني غير مهتم بوضع شبكات مجاري مياه الامطار ورمي النفايات والاكياس والكرتونات وابطاله الماء. يعني هاي كلها تؤدي الى انسدادات، وبالاضافه الى انه هاي البسطيات، يعني اذا علوان المصور يشاهد البسطيات هذه ويصورها انه كلها صارت فوق، يعني فوق فوهات تصريف الامطار. وهذه كلها اسباب لطفح المجاري بهذا الشارع الحيوي المليء بالتجاره وتجاره مواطني تكريت وساكنيها. نعم بالتاكيد. يعني ايضا اليوم متواجد معنا استاذ احمد، يا ريت تنضم معنا حتى ناخذك. السلام عليكم، شلونك استاذ احمد؟ استاذ احمد مسؤول خدمات في مديريه بلديه تكريت. استاذ احمد، ايضا بالنسبه للاعمال وايضا لاستنفار الخدمات، حدثنا عن سير العمل وايضا جهودكم بخصوص هذا الموضوع. صح، بسم الله الرحمن الرحيم. اشكر تواجدكم معنا قناه صلاح الدين في هذه التغطيه الاعلاميه لهذا الجهد الذي قامت به بلديه تكريت وبالتعاون مع مركز مجاري تكريت في هذه الايام المباركه التي حصل فيها من غزاره الامطار على محافظاتنا العزيزه، بالاخص محافظه صلاح الدين وعلى البلاد بشكل عام. استنفرت بلديه تكريت كل جهودها في رفع النفايات في الشوارع الرئيسيه وداخل الاحياء السكنيه، وخاصه في شارع الاطباء الذي سبب الى فيضان في الماء. فتم من قبل مركز مجاري تكريت سحب المياه بالآليات، وبلدية تكريت تقوم أيضا برفع هذه التراكمات اللي حصلت أثناء هذه الأيام إن شاء الله. وإحنا سنبذل كل جهدنا في الأيام القادمة. إحنا لدينا معلومات أنه اليوم سيبقى تواصل غزارة الأمطار، واليوم غد إن شاء الله، فمستنفرين كل الجهود إن شاء الله، وسنقوم بتنظيف المدينة بشكل كامل إن شاء الله، أو على أتم وجه إن شاء الله، خدمة لمواطننا العزيز في هذه المدينة. ممتاز. إذن احنا نشد على ايديكم وان شاء الله ما تقصرون. شكرا جزيلا لك استاذ احمد. اذن احبتي المشاهدين، متواصلين مع الدوائر الخدميه داخل مركز محافظه صلاح الدين مدينه تكريت، وايضا الاستنفار اللي قاموا بكل هذه الدوائر من اجل تقديم الخدمه وايضا رفع كل الأحداث اللي صارت، وأيضا بعض المشاكل اللي أدت إلى تعطيل أرزاق العالم. نتمنى أنه أيضا المواطن مرة أخرى أنه يكون أكثر تعاون مع كل هذه الدوائر الخدمية حتى نحقق في ظل وجود يعني عجز مالي وأيضا أزمة اقتصادية يمر بها البلد. إذن أحبتي المشاهدين، ابقوا ويانا ولنا تكمل.
أحبتي المشاهدين، وصلنا إلى الجزء الأخير وختام جولتنا مع كادر مركز مجاري تكريت وأيضا بلدية تكريت حول الأزمة اللي واجهت محافظة صلاح الدين وتحديدا مركز مدينة تكريت نتيجة الأمطار، أمطار الخير إن شاء الله، وأيضا تكون سقيا رحمة. أستاذ نمر، كلمة أخيرة تحب تقولها بخصوص هذا العمل اللي تقومون به وأيضا هذه الأعمال اللي يعني نثني عليها احنا ككادر قناة هنا صلاح الدين، نتمنى انه دائما تكون جهودكم بنفس هذا المستوى، لكن بالتاكيد يحتاج لكم الى دعم متواصل. انتم اليوم تعانون من قلة التخصيصات، كيف ممكن انه تعالجون هذه المسألة؟ بكلمة أخيرة اتمنى انه اسمعها منكم. شكرا لكم وشكرا لكوادركم وشكرا لبلدية تكريت على تعاونها مع مركز مجاري تكريت، وشكرا لكل من ساعدنا بهذه، وانها ليست ازمه، وانها يعني ان شاء الله انا اشوفها عاديا وتمطر الدنيا، ولكن المشكله اللي صاحبتنا انه سوء استخدام الشبكه. ان سوء استخدام الشبكه اللي هو يعني سبب هكذا عراقيل يعني بتصريف. يعني لو كان المواطن متعاون وانه الشبكات يعني تعمل بصوره طبيعيه، وايضا مثل ما ممكن انه تعمل عدم وجود تجاوزات، وايضا يعني كل هذه الامور تكون سلسه وطبيعيه، مكان يعني اكو تجمعات للمياه مثل ما تنوه اليوم. بالتاكيد طبعا اذا كان المواطن متعاون مع الدوائر الخدميه ما حدث هذا الشيء، والدليل انه قبل 4 أشهر تم تنظيف الشارع الاطباء بالكامل، والان وحده من احواض التفتيش وجدت مليئه بالعلب، علب البيبسي والاكياس الماء والاكياس والنفايات الاخرى، فان هذه النفايات هي التي كانت سبب رئيسي بانسداد الشبكات التصريف الموجوده هنا في شارع الاطباء، ويعتبر هذا سوق حيوي تجاري. طيب استاذ نمر، يعني انتم اليوم قمتوا بهذه الحمله التنظيف مسبقا، يعني خطه استباقيه كانت عندكم قبل هطول الامطار. اليوم شفتوا انه اكو معاناه من خلال عملكم بوجود انسدادات نتيجه رمي بعض النفايات الثقيله وايضا العلب. بالمستقبل ايضا ممكن انه المواطن اكو خطه بالتعاون مع البلديه لتفادي هكذا امور؟ طبعا احنا كمركز مجاري تكريت تم حملة تنظيف وتسليك لشبكات مجاري مياه الامطار لكل شوارع تكريت، ولكن تاخر هطول الامطار وكثرة النفايات وسوء استخدام للشبكة اثر سلبي على اداء عملنا لهذا اليوم، ولكن الحمد لله بجهود جبارة من قبل كوادر مركزنا وبقام لاوقات متاخرة من الليل من اجل يعني معالجه الموقف، وبالتاكيد حصل ان شاء الله معالجه كامله ولا توجد هناك مشاكل مثل ما يتوقعها البعض. نعم، احنا نشكرك استاذ نمر ونتمنى لكم الموفقيه، وايضا ان شاء الله نشوف هذا العمل وهذا التواصل من الجهد دائما موجود في مدينه تكريت، وايضا نتمنى انه يكون في كل محافظتنا محافظه صلاح الدين. شكرا جزيلا. شكرا لكم وشكرا لمواطننا الكريم ان شاء الله بالتوعيه، يعني كل واحد يوعي صاحبه بان عدم رمي المواد الصلبه والنفايات في شبكات التصريف، وشكرا لكوادركم ان شاء الله من خلال برامجكم هذه والمتابعه الدوائر الخدميه ستكون توعيه اكثر للمواطن، وعدم نتمنى من المواطن عدم ربط على شبكات المجاري الامطار بصوره غير نظاميه الا من خلال الاتصال بنا كمركز مجاري تكريت، ونعمل لخدمتكم من اجل تكريت اجمل وانظف. شكرا جزيلا. حياكم الله.
إذن أحبتي المشاهدين، إلى هنا انتهت جولتنا مع الدوائر الخدمية مع مديرية مجاري تكريت وأيضا مديرية بلدية تكريت. طبعا دائما ما ننصح وأيضا نقدم النصيحة للمواطن بأنه يكون دائما متعاون، وأيضا نتمنى أنه الدوائر الخدمية سواء مجاري تكريت أو مجاري محافظة صلاح الدين أو بلدية تكريت أو كل الدوائر الخدمية يكون لها دعم متواصل، لأنه هذه الدوائر لها تماس متواصل مع المواطن. أحبتي المشاهدين، في نهاية هذه الجولة تقبلوا تحياتي، أنا ياسر عدنان، وأيضا تحيات المصور حسام نهاد. ألتقيكم إن شاء الله في جولات أخرى وأيضا في أمطار خير دائما متواجدة. نتمنى أنه تكون هذه الأمطار هي أمطار خير ولا تكون فيها نقمة، نتمنى أنه تكون سقيا رحمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.